السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي شهيوات وفاء. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طاكوس ديال الدار. نبدا على بركة الله. هنايا في واحد المقله غادي نديرها فوق البوطه تسخن، غادي ندير البصله، غادي نديرها تشحر، نزيد عليها شوية ديال الزيت رومية وشوية ديال الزيت بلديه، وغادي نضيف la dinde، تما نص كيلو ديال la dinde، من بعد غادي نضيف العطريه. عندي الابزار، الفلفله حمراء مدقوقه، التحميره، الملحة، الخرقوم وسكنجبير، تمن معلقه. غادي نحرك مزيان حتى يتلبس لي la dinde بالعطريه. نزيد واحد المعلقة ديال العسل، وشوية ديال sauce soja، انا ضفت sauce soja. موراها غادي نضيف معلقه العسل، نحاول نحرك مزيان. غادي نخلي la dinde يطيب، نزيد نحرك. ونمشي نحضر معكم sauce algérienne. هنايا غادي ندير المايونيز ديال الدار. تابعوا في القناة ديالي دابا نوريكم الطريقة ديال المايونيز. غادي انا درت المايونيز، غادي نزيد عليها sauce tomate 8 معلقه، غادي نزيد المعدنوس مقطع، نزيد البصله، نزيد الملحة، نزيد شوية ديال الابزار، غادي نزيد شوية ديال الهريسه الحارة، اللي كيعجبو الحر، اللي ما كيعجبوش ما يضيفهاش. نحرك هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم. غادي نزيد شوية ديال الخل، ونزيد شوية ديال الزيت بلديه، ما عندوش ممكن يضيف الرومية. نحرك هاد المكونات. غادي نحاول نزيد شوية ديال الهريسه، عندي انا ما حراش. نخلي هاد sauce algérienne ونمشي نوجد معكم sauce fromage. هنايا عندي جوج ديال كريمات الطبخ، جوج ساشيات ديال اولا، كل واحد وشنو بغى يستعمل. انا درت اولا. غادي نزيد معلقه كبيرة نتاع الفرماج، فرماج ديال الماكلة. نزيد شوية ديال الابزار، نزيد الملحة، تنحرك مزيان تيذوب الفرماج وتحاول تختار معنا واحد شوية هاد الكريمة. تخليوهاش بزاف غير يذوب الفرماج، حيدوها. من بعد غادي نوريكم الطريقة ديال الطاكوس. هنايا غادي ندير sauce algérienne، نزيد la dinde، غادي نزيد fromage tranché نتاع فروماج، ندير بطاطا فريت. بطاطا ممكن تقليوها في الزيت، اللي ما بقاش يديرها في الفران. غادي ندير sauce fromage ولا الكريمة البيضاء. غادي نسد الطاكوس ديالي ونديرو في الاله ديال البانيني. غادي نخليه حتى يتحمر ونجبدو نوريه لكم. هنايا غادي ندير واحد العصير ديال الكاكي والتين العصير، وغادي ندير كاس ديال سنيده ما عامرش، ونزيد الماء، وغادي نديرو كمرافق لهاد الطاكوس. ندير جوج عصيرات وجوج كاكيات وكاس ما عامرش سنيده، وغادي ندير جوج كيسان تاع الماء. ها هو الطاكوس ديالنا وجد والعصير. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اللي عجبها الفيديو تبارطاجي مع الاصدقاء ولا الاحباب باش تعمل فائدة، ومرحبا بكم في القناة ديالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.